السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كيف نتوما؟ مزيانين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم لطيفة بوعزه. رجعت معكم هذا النهار بواحد الفيديو، ان شاء الله يجبركم في احسن الاحوال وصحة جيدة يا ربي. نهار جديد وفيديو جديد. هاد النهار نحضر معكم la pâte ديال البيتزا اللي كنحتفظوا بها في المجمد. كتجي غزاله، هشيشه، قطنيه، كتجي رائعة رائعة بزاف بزاف، وما فيهاش تماره وما فيهاش التعب. بصراحة دغيا كتوجد معنا. خليكم معايا وانتظروا الطريقة التحضير ديال هاد la pâte. بسم الله على بركة الله. نبداو الطريقة والمقادير. عندي هنايا واحد 3 ديال الزلافات ديال الدقيق الابيض، كنغربلوهم مزيان، تنغربلوهم ضروري من الدقيق نغربلوه. مهم، وغندير زلافه ديال الدقيق الفينو ولا السميد الناعم، يعني 3 ديال القياسات ديال ال force ووحده ديال الفينو ولا السميد الناعم وصافي. وكنخلطهم مع بعضياتهم هكا مزيان مزيان، نخلطهم هكا بيديا. وعاد من بعد كندير واحد الحفيره في الوسط باش نضيف فيها الخميره. وعاد نكمل بقية المكونات. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الخميره. انا دايرة هنا الخميره الفورية، ولا تقدروا ديروا الخميره المعجونه اللي كتفضلوا. عندي معلقه كبيرة معامره مزيان مزيان، حيت زدت معها واحد شوية، حيت يعني يلاه معلقه عامرة كبيرة. وغنزيد معاها معلقه ديال السكر سنيده، وغادي نضيف عليها الماء وغنخليها تتفاعل ديك الخميره. وغادي نكمل بقية المكونات اللي غادي نزيد مع العجينة ديالي. الماء نديرو دافي، ماشي سخون بزاف وماشي بارد. الا درناه سخون بزاف راه ما غاديش يخمر لنا الخميره، ولا درناه بارد عاوتاني كذلك. هنا زدت هنا الملحة على حسب الذوق، وغنزيد هنا واحد الكاس ديال الياغورت الطبيعي، تقدروا تعوضوه بالحليب نيدو، تقدروا ديروا 2 معلقات ديال نيدو. صافي. هنايا عندي معلقه كبيرة ديال الزعتر. المنسمات تقدروا ديروا اي منسمات بغيتوهم. وهنا درت كاس لا ربع ديال الزيت. شوفوا الخميره ديالي تفعلات ليا وصافي. وغادي نخلط العجينة ديالي وغادي وهانتوما معايا. انا كنخلط وانا كنضيف الماء. خدت معايا 4 ديال الكيسان ديال الماء، خدت معايا 4 ديال الكؤوس ديال الماء ديال العنبه. صافي. انا كنعجن وانا كنضيف، الى خصني الماء كنضيفو كما قلت لكم. خدت معايا 4 ديال الكيسان. القوام ديالها كيجي خفيف وما كيجيش ثقيل، ما كيجيش خفيف بزاف. صافي. العجينة ديالي هي بحال هكا، هكا ما غنزيدها لا ما لا والو، غير كنبقى كندلك فيها واحد شوية بيديا. صراحة ما دلكتهاش بزاف، ماشي ضروري، يلا جمعناها وصافي. غنزيدها غير واحد الرشيشه ديال الماء هكا، ونبقى كنعلك فيها بحال هكا باش ما كيبقاش فيها الدقيق وصافي. شوفوا العجينة ديالي. ملي غادي هذيك دابا غادي نخليها ترتاح واحد شوية. صافي. من بعد ما ساليتها غادي نغطيها وغنخليها تخمر، حيت هانتوما شفتوا ما دلكتها ما والو، وجات غزاله بزاف بزاف. صافي. هنايا خليتها تخمر، هانتوما كتشوفوا خمرات ليا وطلعات. ودايره الفقاعات، واخا ما دلكتها ما والو. شوفوا العجينة كيفاش راه طرية معانا، وفي نفس الوقت ماشي خفيفة، ديك الخفة اللي كتشوفوا العجينة كتجبد معاها، كنجبدها كتجبد. شوفوا الفقاعات وما مدلوكه ما والو. صافي. هنايا غادي نمسح سطح العمل وغادي نخدم عليه. غادي نستعين بالدقيق، تقدروا ديروا السميده، ولكن السميده بحال كتقصح لنا لاباط، داكشي علاش ما درتهاش. انا كندير غير الدقيق بحال هكا، ولكن ما كنديرش بزاف بزاف ديال الدقيق باش ما كيقصحليش العجينة ديالي، تتبقى بحال طرية ديك الطراوه ديالها. صافي. هنا غنقسمها كريات على 4. باش نسرحها ونبقى نقطعها كرات صغار. شوفوا كيفاش هي طرية العجينة معايا. صافي كنستعن بالدقيق باش ما تلصقليش في سطح العمل، وصافي هذا ما كان. شوفوا الفقاعات ديالها كيفاش جات غزاله غزاله بزاف وطريه من طيبتها. وصافي هنايا نبقى نسرح في العجينة ديالي وغادي نستعن بالدلاك، وهانتوما معايا. صافي هنايا كنستعن بالدلاك كنسرح العجينة ديالي باش كنرققها بحال السمك اللي بغيت نديرها. وصافي هذا ما كان. وكنقادها باش ما كتجيش شي حاجة طالعه وشي حاجة هابطة، يعني كيجي مقاده سمك واحد. وشوفوا كيفاش كتطلق الفقاعات ديالها وما مدلوكه ما والو، وفي الطياب ديالها كتجي هشيشه ورطبه وقطنيه. صافي انا هذا هو هذاك اللي بغيت، هانتوما كتشوفوها، ها انت بحال هكا بغيت هذيك ديال باش ما كتجيش غليظة ما كتجيش رقيقه، يعني كنبغيهاش رقيقه بزاف وما كنبغيهاش غليظة عاوتاني، بحال هادشي اللي كاين. وصافي وغادي دابا ندوز نقطعها. انا نقطع بهذا الكاس هذا، وانتم قطعوا باش ما كتبغيو اي هذيك تحبوا تقطعوا بها. صافي باش كتجي قياس واحد، ما صراحة ما كتخسرلاش الفورمة ملي كنطيبوها ولا شي حاجة، كتبقاو la forme ديال la forme عفوا la forme ديالها. ايوا صافي وهذا ما كان. دابا ندوز نديرها في الطبسيل ديال الفران اللي غندخلها الفران. صافي وغادي نثقبوها بواحد الفرشيطه باش ما تنفخش معانا. هاد la pâte جات غزاله، تقدروا ديروا بها حتى ديك المخمرات صغار، تقدروا عجينه وحده ديروا بها المخمرات وديروا بها la pâte بيتزا، كتجي غزاله غزاله بزاف. وجربت وحده ما ثقبتهاش، عرفتي تنفخوا لي بحال الهادي، تنفخوا لي بحال الخبيزات. شوفوا la pâte ديالي كيفاش جات رطبه وهشيشه وغزاله غزاله بزاف. هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واللي وصلت معايا حتى لهنا ما تنسانيش واحد ال like كدعم القناة والاشتراك باش يوصلكم كل جديد. الا عجبكم المحتوى اكيد كما كنقول لكم دائما، شوفوا كيفاش هي رطبه وقطنيه ما كتخسر ما والو. شوفوا كيفاش كنحصر عليها وكنهدك عليها مزيان وكتبقى هشيشه هكاك ورطبه، ومنها كنخبعوها وكنبقاو نجبدوها. عرفتي كيفاش كتجي غزاله غزاله بزاف، حيت ما كنطيبوهاش بزاف، يلا كتبدا هذيك. صافي انا بقات لي وحده كبيرة درتها كعمرتها، درت لها la sauce ودرت لها الطون وصافي والفرماج وصافي هذا ما كان. والسلام عليكم، الى فيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة.